برانشي اف ام وبسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسينكاري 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 برانشي اف ام وبسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسينكاري راسينكاري امبيونس ديما مهبولة شيلة بلا شيلة ملمومة علي علي على الصوت كلها هون ثقافات كي شبكة العنكبوت جوجل سيسمي بالنور يقود ولا حساب تحت الدود كل سؤال جواب ومسوقل برانشي اف ام وبسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسينكاري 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 برانشي اف ام وبسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسينكاري راسينكاري. مرحبا بكم مستمعينا، هذه حلقة جديدة من راسينكاري من 5 ل7 يفن راسينكاري سامي بالنور. وين ما يوصلكم صوتنا مرحبا بكم مستمعينا مشاهدينا على اف ام تي في. هذه حلقة جديدة، حلقة آخر حلقة في الأسبوع، اليوم الجمعة توا 5:15. إن شاء الله تكونوا بصحة وعافية، تسمعونا تشوفونا كالعادة على اف ام تي في، وتتفاعلوا معنا على لاباج فيسبوك لاباج اي اف ام. حلقة أخرى بجروب جديد، سعداء أنها ترجع لنا جميلة الشيحي. يا أهلا وسهلا أهلا وسهلا، والله توحشتكم على الآخر الجمعة هذه ما جيتش، دونك ما نجمش نكمل الجمعة من غير ما نشوفكم. مرحبا بيك. يعيشك، نسلم على الناس تسمع فينا الكل وتشوف فينا زادا، سيسوا رواحكم بوسة كبيرة، وإن شاء الله نعديو إيميسيون سبيسيال. محليه البيول نتاعك، أنت أحلى، سوريتك أحلى. عايشك عايشك. شفت تبادل الموجات الإيجابية الإيجابية تبادل الملابس. أنا مالوغوزمون بو با الفير. محلى سوريتك خسارة محلى جيليتك خسارة، ما نجموش الفيست اللي لابسها. تحياتي ليش اللي عارفاوي. اسمعني، انا جميله عندنا 3 جمعات ولا شهر ما تقابلناش. اي بالحق، نجي انا تمشي انت، تمشي انت نجي انا. مرحبا بك. يا هلا بيك، مرحبا بك خويا. ان شاء الله نعديو امسيه حلوه مع بعضنا، والضحك والجو والانرجي بوزيتيف. اخر جمعه يعني الحصه نتاعنا راسينكاري بتلقاو كان الجو معنا. يلا رقم 3، سعداء ديما أن يكون موجود معنا. عبد الستار عمامو. الخلاف اللي هو زينه اي خاطر في الجريك. اي لا جريك هذاك علاش معناها حاجه هذا من ذوقك. جلادياتور مثلا هكا تنجم تقول، والا ان بونسور جريك، سبارتاكوس ان بونسور جريك. مرحبا بك سي عبد الستار. يعيشك يا سيدي. ان شاء الله على كل حال كما قال شادلي نعدي وقت مزيان. وحبيت نقول اللي كل مره حد يعرضني يقول لي يا اخي جميله شبيها، معناها غيبتك أثرت عليهم، غيبتي مثيرة للشبهات للجدل. أنتوكا هاي رجعت جميلة وعبد الستار والشادلي في حلقة اليوم اللي نبداوها أولا. وقبل ما نبداو أسئلتنا بنوسة وانا مش قلت لك ما عادش تعلق عليهم، جماعتي فما فوترافيك النوسة بتاع وتتربش بها زاده. يلا ايناس هي فما فوترافيك. رجعنا في راسينكاري. سؤالي الأول يقول يا عبد الستار، علاش ثم كلام الناس ويا جميلة علاش عبد الستار ويا شادلي. بس انا هغزو كل اذن صاغيه، معناها مش نقول الناس اللي صاغية يسمعوا ما يراوش يقول هذا لازم لاهي يعمل في حاجه اخرى، ومش لاهي انا اقترحت السؤال هذا على مي، ولكن طريقه اللي هي اقترحت به سهله ياسر، هذا نحب نصعب انا شويه. حرام ما ينس مليح وطيب، عنده الجانب الساديك الميثولوجي، يعمل لك الميثولوجيا. فما اونتري ولا فما معناها ماكله اصلها فيتنامي تشبه الماكله التونسيه. امك حوريه. بروميير انديس. دوزيام انديس معناها كي تغزر له يشبه الحاجه، يذكرك بحاجه انا نسال عليها. هذا سؤال ما قبل السؤال. هذا اونتري. هذه لونتري. هذا اونتري مي السويت كيفاه؟ بخضره نورمالمون في وسطه. علاقه بالروس؟ لا خضره في وسطه. لا خضره في وسطه. خضره في وسطه. خضره ماهيش طايبه. هما لي زونتري بازي على الخضره. شنو خضره في وسطه؟ خضره في وسطه ماهيش طايبه. جاي من الفيتنام، تلقاه زاده في لا كويزين شينواز. شيء في فيه ورق البريك.
طاجين يا شيل يا شيل ريت صاحبك يا ضربت شيل. له على العارضه. لا صحيح. البريك انا نسال، حبيت نصعب سؤال على البريك البريك. فيه خضره مش خاطر انا طايبه. كي لا، نسافر معدنوس. يا لا دقيقه. لا انا فهمت انا واش حاب يقول فوالا. بارابور الكويزين شنوا اللي هو الغلو دو برانتون. سي سا. فوالا. انا كي نسافر يعني على ذاك صعبت. سافرتوا مع بعضكم انتم. اسمع اللي هكا ناكل في الكويزين شينوا ولا الكويزين فيتنامية وكا الجو هذاك. بون هذا البريك بتاعنا التونسي هما على هكا وريك على البريك الباج. تاعهم كيفاش هما الغلو دو برانتون هو بنين ياسر. ايه كي تراهي اون ديري اكيد تعرفوه، يعني اون ديري بريك ماهوش طايب، ولكن هو ملفوف والداخل تلقى خضره بيان سور. انا حبيت اسال على البريك اللي هي حسب رايكم يرجع لقداش وقت ورقه البريك؟ بريك قداش ولا ورقه الملصوقه؟ ورقه الملصوقه لا، ورقة قداش الملصوقة عمرها؟ قديمة برشا. قداش تقريبا؟ الباقي تدخل ميزوبوتاميا. تقريبا ما نعرفش قد ميزوبوتاميين اي معناها 2500 اكثر سنة قبل السيد المسيح على أي. الأقل. خاطر هي موجوده في ما بين القوافل الحفريات موجودة، ما أي. بين النهرين. في الحفريات ورقه الملصوقه مش البريك. الورقة، أي. البريك بريك حاجه اخرى البريك تركية. انفونسيون تونيزيان. اي البريكه في عاد ذاتها كيما هذيك كيما نراوها اليوم. حدثها المراه لا، تراك التونسيه ما جابوهاش. قبل ما جاي يعرفوهاش. لا وبالطبيعه عرفوا جابونا ورقه الملصوقه ايش كانوا اللي هما يعملوا يسموها بها البوريك. الورقه؟ هما يعملوا بها الصمصه مثلا مثلاً. السموسه. لا قبل انا قلت لك هما قبل. هما حلوة، لا سموسة. قديمه. لا سموا سامح عليه. اي ما مش بالفارينه عبسة. لا بالسميد. بالسميد. فرينة السميد معنا بنشان تاع السميد وياكلوا بها. معناها كي بعض خبز روس بعض معناها. خبز بعض حاجه. اللي هو بلدان البحر الابيض المتوسط ديما تلقى في اي كوجينه منهم واختصاصاتهم تلقى موجود الحاجه الجايه من البريك. مثلا في اليونان بار اكزومبل عندهم ان بلا يشبه الطاجين الملصوق اباز تاع ورق البريك. هذيك تركيا بيان سور. باش نسموها اللي نضربوا فيها الملصوق. طاجين هذيك طاجين ملصوقه. لا معناها الورقه اللي يضربوا اللي يطيب عليها. طبق اللي يطيب عليها ملصوقه. ذاك يبدا طبق نتاع نحاس مقلوب. معناها ارطب برشا ومقصدر من القفاه نتاعو. مقصدر من القفاه نتاعو. حطوه على الكانون والعجينه تبدا مرخوفه شويه. يعرفوا انا شفت عباد كيفاش تبدا يطيبوا. مرخوفه شويه وتهز المراه كي تضرب في الملصوقه وتنحيها وتحطها. اي البريك بيان سور يعني في مختلف الجهات خاصة في رمضان يحفل. وبطبيعه الحال ان شاء الله ربي وصلنا بصحه وعافيه. وبطبيعه الحال البريك يعملوا في مختلف الجهات كما قلت. لي زانغريديون حسب ذوق الانسان وحسب اختلافات البودجي وحسب اختلافات الاذواق سورتو. فما ناس يحبوا باللحم، فما ناس بالدجاج، فما ناس بالتون، فما ناس من غير حتى شيء. بطاطا يعملوا بالبطاطا والمعدنوس. وهو معناه ويتعوض من مقومات الطاوله في رمضان. وان كان والله كوم باغازار قلت البارح في نهار السبت الاخر في نهج في بطحه رمضان بي عرضتني المراه معنا نعرفها بالوجه هنا معنا من بعيد. قالت لي بالله عايش خويا. قالت لك السكسي ساعه بسطة. قالت لي صباح الخير. نهار السبت في الصباح قالت لي بالله عايش خويا راهو نسمع في واحد يحكي شايف ده شنو يقول بريكه العصبه. بالله هذه شنو عمرنا سمعت بها. راني هي براد سرطاناج وبنت بلاد هكا قالت لي معناها فما واحد يدعي انه بريكه معناها الحشو نتاعها كيما حشو العصبه. قلت له تنجم تكون انفونسيون معناها واحد هكا يحب يتبطرق معناها حاجه. اي اما ما هي ما فماش حاجه. قالت لي بالله يقول هذه نسيتها الحكايه تو تفكرتها بحكايه البريك. ممكن واحد عمل هكا حاجه حشد. العباد عملوا بيتزا بالمرقاز وعجه بيتزا عجه. اي معناها ما اون بو فير سكون بيتزا باللبلاب يا ودي ريت انا بيتزا بالمرقاز معناتها بالمرقاز عمري ما ريت. اي اون بو فير سكون فو مي فما ايار مثلا بيتزا بالفيوند هاشي باللحم مفروم. فما هذيك اما لا سول تونس تعمل بيتزا بالتون برا ما فماش بيتزا بالتون. لا فما في ايطاليا فما في نابولي يعمل. لنا لا نابوليتان ديجا فيها التون. على ذكر العصبان والله قريت نكته ضحكتني مساش نحكيها. اي تفضل. زوز تعاركوا يا اخي هو عمل فيها ياسر الحقيقه المراه يا اخي قتلوا وكها وكل شيء فما بيناتنا. قالها راي الدنيا دواره قتلوا برا قول لامك تعصب. حلو هاي فيلم مصري اللي انقد التخلف الفكري في الصعيد المصري قديما
خرج في 7 جوان 1986 للمخرج خيري بشارة والكاتب عبد الرحمن الابنودي بتعاون مع المخرج. فيلم من بطولة أحمد بدير، أحمد عبد العزيز، فردوس عبد الحميد، شريهان، وفقيد السينما العربية اليوم توفى عزت العليلي. تدور أحداث الفيلم في سنة 1933 في قرية فقيرة في الصعيد المصري. كان فما امرأة تعيش مع بنتها ورجلها المريض، وكان أملهم أن ولدهم يرجع من السودان بعد ما هاجر باش يخدم غادي. بعد ما يتوفى الأب تعرس البنت برجل عقيم، تضطر أمها أن تهزها للمعبد اللي هو يفكرها أنه فيه بركة وفيه شيخ هارون، ويختلط الإيمان بالفساد. النمر والأسورة هكا هو النمر والأسورة تيس اسمه مش قريب ياسر. تنجب فهمية بنية تسميها فرحانة، أما أبوها ما يستعرفش بها على خاطر يعرف بعجزه الجنسي. وبعد سنين يرجع الخال من السودان ويحاول أنه يبدل المعتقدات والمفاهيم اللي في القرية، أما من غير حتى نتيجة. تموت البنية بعد على يد ولد عمتها اللي في تا وهذا إلى آخره. تفرجوا فيه سنتخيبوا فيلم يذولي كان موجود في واحدة من دورات أيام قرطاج السينمائية. سمي الفيلم باسم الطوق والأسورة باش يبين أن الوقت والزمان يدوروا كما شكل الطوق والأسورة. ان توكا هذه لافيش تاع الفيلم. فرج فيه شريهان عملت عبد الستار. شفتوا الفيلم هذا؟ خيري بشارة راهو من خيري بشارة من اهم طبعا المخرجين اكيد طبعا. وما عملش برشا سينما راه بالكم ولا يعني عمل وعنده زين الجانب الفانتاستيك نتاعو زاد فانتازيا. شفته في زوز افلام زاد حلوين ياسر هذيك. وبوغ اون فوا زاد فردوس عبد الحميد ما خدمتش مع راجلها. اي بوغ اون فوا شكون محمد فاضل المخرج تاع الافلام والمسلسلات. عزت العليلي الله يرحمه، يعني هو توفي اليوم، وكأنه أبرز من أسعدونا في السينما وفي التلفزيون. يرحلون قدنا برشا ناس منهم، قاعدين يرحلوا. نور الشريف، محمود عبد العزيز، محمود ياسين، عزت العليلي. هذوما فرسان السينما، جيل تاع تلفزيون ومسرح وسينما واكثر سينما العربيه يعني طبعا نجوم الصف الاول معناها. انا يظهر لي عنده برشا دراما في ادائه برشا معناها تحسوا خدم في الارض زاده عرض. وكانت تفكروا المسلسل بوابه الحلواني اللي بناها نواص اللي هو قام بدور الخزندة. لكن الدور انا حسب رايي كان المفروض يكون شويه هكا في هكا شيء اريحيه، لكن هو هو ديما سامحوني في كلمه معقدها حسب رايي في حبتين. اي الدور حسيته كانه عنده الالتزام بزايد. اي اكثر من لكن عنده يعني مسلسل فيلم الارض مع محمود المليجي قصه عبد الرحمن الشرقاوي، خراج يوسف شاهين من اقوى الافلام طبعا. اخر زاد السقامات عمل دور كان عليه المره الاخرى دور كبير ياسر في السقامات، يعني يعتبر من ايقونه السينما المصريه. فهمني ابار المسلسلات انا نحب انه نغزل الجانب السينمائي اللي فيه، خاطر تلفزه بعد تهز تمشي تلفزه مش برشا خدم مش برشا. وهو سينمات. من الممثلين القلائل اللي خاطر اغلبيه الممثلين المصريين نجروا شويه وراء السينما التجاريه. هو الفيزيونومي نتاعو مش تجاري خطير ما نجمش يكون يظل لي حتى في طبيعته اللي كان قداش من مره ضيف من ضيوف الجي سي سي. جي سي سي عامين تالي اللي شفته من المواكبين. الوي في عنده لوجو منين جا اللوجو؟ شعار الوي في منين جا؟ يمشي ويجي الوي في مساج بربي يخليه يسيب شويه تفاهه. نرجع اليوم مساج نسيبوا كلنا على الجو خفيف خف على الجو. كلمتك الوي في منين جا اللوجو؟ كيف اللوجو اللوجو نتاعو اللوجو خطوط مدوره هكا ورا بعضهم ورا بعض. لونتي
معناها ليميسيون تعرفوا انه الوي لي في فيبراسيون لا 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 اي ما احنا نحكيو على اللوجو هذا اللي مش الاكحل والابيض. مش هذا اللوجو، هذا. هذاك اللوجو. هذا اللوجو هذا. نتاعهم. في بالي هكا كاينه واحد كاني انا ظهر لك الدور فوق في بالي بعضهم. حتى انا باهي. مش كان واحد يتكلم يتحط في العاده في الديساني مش ديساني في البون ديسيني واحد يبدا يتكلم ويحطوا له يحطوا له شقال يبدا محطوط نغسل اي هذا اللوجو الاولاني القديم. نتاع الوي في. باهي. اي هذا منين يمشي. استوحاوا هذا؟ هذا السؤال عليه. ها هذا سؤال عليه هكا تصوير. من لك حلو الأبيض. من الرياضه بتاع اليابانيه. الوي في هو تقنيه من تقنيات الاتصال اللاسلكي اللي يعوض مبدا الاتصال السلكي اللي يستعملوا فيه الكابل. ها استعملت كلمه وي في اول مره تجاريا سنه بالتليفون هذا سنة التليفون يا ولدي ايش مدخل تليفون يا ولدي؟ تعمل لك الفاكس انت. السبعينات لا تسعينات 1990 وكانت شركة انتر براند الصينية المختصة في الاتصالات السلكية واللاسلكية هي اللي صمت شعار الشهير المقتبس من اخذوه من الوحده نتاعها هذيك نتاع الديانه نتاعها اللي هي ليترنيل البلون اللي هو النهار والليل الباهي والخايب اليان واليانغ. ولا الباهي والخايب هذا هو. شنو منعك؟ هاي شنو منعك؟ كيف انا عن جميل؟ شنو منعك انت باش تقولها؟ قلت لك اكو ساعات ما تلقاها في قلتش الالعاب شبابنا ساعة صينية ذي. الصين اي الصيني. اعمل ربي في بالك عايش ولدي. الشهرة بتاع الوي في 1999 كبيرة بعد ما ولا مستعمل في اللي زي بوك بتاع ابل بيان سور. واليوم الوي في فما حتى وي في متنقلة تشري عند لي اوبيراتور في العالم كامل بواتيه صغير كي ما تحبش تستعمل 3 جي ولا 4 جي. في شارع الحبيب بورقيبة فما وي في. هكا. هاي احنا عندنا روبريك وانا فرحت برشا انك رجعت للروبريك بتاعك وان شاء الله ذي الانتفاضه بتاعك تكون عندها استمراريه. وانت والمواضيع اللي تقابلك. في بالك انك انت وقت اللي توعد الناس انك تعمل روبريك العباد يصون روبريك بالعلم ولا فيديليز. مش خايب هذا. غيبتك يا انس. انا باش نحكي على استنى ساعه الروبريك اسمها تلمو عملتها. شفت بعيني والله تستحق عقاب يا شيخ. والله كريم خاطر انت تنجم تشوف بحاجه اخرى. ايه شفت بعيني معناها هو شاهد عيان. الروبريك هذه مستني برشا. اي ومستني تعرف علاش؟ خاطر فما ناس تشتغل وتخدم البلاد في صمت وحتى حد ما يحكي عليهم. ما يحكي عليه حد. وساعات تلقاو في البلاتوات عباد ما عندها لا يعني لا ولدي هذا اضافوا حتى شيء للبلاد. صحيح فهمتني. وموجودين ويناقشوا ويحكيوا على السياسه ويحكيوا على الثقافه. انت اليوم باش انك انا كريم نبدلوا لك الموسيقى ساعه وتبدا الروبريك نتاعك وباش نخلي لك التليفون مع الانفيتي نتاعك وتقدم الروبريك نتاعك وكل شيء. نبدلوا لك جاست وي تشينج ذا ميوزك وتفضل. قلت لك عاد ما انت مش عاد تبدا توجه للناس انت. انا الانسان هذا مسني برشا ما بيناتنا خاطر يخدم في البلاد كيما برشا يخدموا في البلاد في صمت ويوريوا اللي القدره والذكاء والعقل يعني البشري نتاعنا تواسى ينجموا يفعلوا كي يلقاو برشا تشجيع. باش نحكي على كريم عرفة اللي نجموا ما حكاوش عليه. ساعات في البلاتوات تلقى عباد يعني ما عندها حتى علاقه بحد شيء يحكيوا عليهم ومعروفين اكثر. كريم عرفة اللي بنى القنطره في ريف من الارياف في تونس، قنطره بادواته الخاصه يعني عمل ريستوراسيون ولا بيسموه. وين هذا؟ في الريف من الارياف تاع تونس. انا معتمدية بلطة بوعوان من ولاد جندوبة. عند الاطفال عن تجاوزوا واد مش يتجاوزوا واد اللي الوديان هذيك كلات برشا من وليداتنا اللي يمشيوا للمكتب.
فهمتني. حتى اللي ما كلتهمش ساعات ما ينجموش يمشيوا يلقاو صعوبه يمنحهم. حتى الاهل القريه امراه حبلة باش تولد ولا امراه كلت جزال للسبيطار. يعني شوف الانسان هذايا نجمو كان نكرموه على ذاك. انا حبيت يعني نستدعاوه في لك الكلمه. تفضل سي كريم عرفه معانا موجود معانا كريم. كريم مرحبا بك. مرحبا بك وبكافة المستمعين. يا كريم بنجمو كان نصفقوا لك ونفرحوا بيك برجوليه ما بيناتنا. هكا الفكره القديمه عليها ويعطيك الصحه وتنجم تقدم هالمبادره نتاعك للناس اللي تسمع فيك وتتفاعل مع جميله وعبد الستار وسامي اللي يعني يحب برشا المواضيع هذه ويبحث فيها برشا من خلال لي زيميسيون نتاعو. شكرا كريم انك كنت موجود معنا ساعه. نحب نحييك برشا كما قال شادلي، لانه اليوم كي قال شادلي الروبريك راهو فيها انت، انا سعدت برشا، لانه صحيح انه برشا ناس تعمل برشا حاجات ما تتشافش، ولكن في كل مره لازم نعديو الميساج هذوما اللي فيهم برشا الوان وبرشا فرحه كما اللي نشوفوا فيهم على الباج، وبرشا امل لوليدات الصغار اللي فيهم باش يكون نهار اخر في مستويات عاليه ويمشي يخدم في الخارج ولا يخدم في تونس ويكون عنده مستوى مرموق وناجح عمليا، باش يتفكر نهار من نهارات انك ساهمت في النجاح هذا. ها عايشك سامي، وكنت خرجت معك في منوعه نتاع الرادارات كانت تذكرها. الجسر هذايا بادرة بعد ما تنشر صور على موقع التواصل الاجتماعي. مستني الصور هذيك صغار كيف يحكيوا اللي هما يغيبوا اسبوع كامل على المدرسه خاطر الويب سايت. عباد تحكي اللي ما تمشيش، اللي تم شكون ما حضرتش الوفات نتاع برشا حاجات مستني. شيء سخف. وانت تعرف المدارس الريفيه والمآسي اللي فيها. نسقت مع سيد ويلي جندوبه باش نقابله. قابلته حكى لي على الجسر، حكى لي اللي هي مهمه صعيبه خاطر ما حبوش يخدموها خاطر ما توصلش لا جرافات الماتريال الخدمه الكل باش تخدم باليد. عبرت على استعدادك انك تعمل هذا؟ عبرت على استعدادي اللي انا نعمله الجسر هذايا. ونهار اللي زرناك لقيناك تعمل في اللي بارو هذايا وقت صورنا معاك، لقيناك تخدم في الجسر هذايا في لي جارد كور. وقتها نتذكر في الورشه في المروج. كملت في الورشه نتاع في المروج، كملت السيركتير الحديد الكل نتاع القاعه ونتاع الجارد كور هذوكم اللي هو كان تتذكر زاد في راي هذاك ريسكلاج من الفروشات الملوحه في الليسيات. زاد وقتها العمل نتاع بلديه بلطة بوعوان يحفروا بك الديفوال بيطان هذوكم وقاعدين يتصبوا ونكون. من بعد مشيت لك الخدمه الغادي، بديت الخدمه نتاع التركيب. قداش قعدت غادي؟ والله خدمه في جندوبه 19 يوم. قعدت غادي سور لي ليو معناها؟ لا كل يوم مشيت وجيت. هذاك التعب اللي نتاع كل يوم نمشي ونجي. والمصاريف نتاع هذا الكل كريم، مصاريف النقل والحديد الحديد هاني قلت لك معظم الريكسلي ثم من عندي انا، ثم شويه ثم شكون ساهم معاك؟ ثم شكون ساهم معنا يرحم والديه. برافو. برشا تعب الحمد لله وصلنا لك النتيجه ذيك. باين. عندي سؤال ليك، يعطيك الصحه. هو برشا تعب فيها. عندي سؤال، اسكو شكون يحدد درجه الامان في القنطرة ذي؟ درجة الأمان كي أنا حكيت المرة الأولى حتى سيد الوالي في باله من أحسن المهندسين في تونس اللي هو محمد صالح البيري. كانوا معاك. أي والمراقب الأشغال زياد المولهي اللي هو في شركة زادة خاصة على عين المكان غادي. إذن سيرتيفيي أنه هذه القنطرة آمنة يتعدوا عليها الصغار والكبار مهما كان طقس شتاء صيف، راهي آمنة ومرة واضحة. يعلينا فيها لو ماكسيموم باش هما تبعد على الماء. باش تبعد على الماء. منسوب الماء قداش؟ يعني بالكل بالتشاور وما تماش حاجه اعتباطيه عملنا اجا نعملوا جسر هكاك مشينا عملناه. نشكر المهندسين اللي رافقوا اللي عمل البلان واللي ساهموا معاك وعاونوك. برافو واللي عاونوا يرحم والديهم. ونزيد وصلنا للنتيجه ذيك، النتيجه مزيانه. برافو. عملت الافتتاح اللي هي المراه الكبيره ذيك. محلاها. تمنت الجسر هذاك يصير الجسر هذاك، كانت حلمتها هذيك. حققت لها الحمد لله حلمتها وخليتها
هي اللي تفتتح، والافتتاح كان على يدها هي، واول واحده تمشي فوق القنطره. شفتها. فرحتك الصغار والصغار مان ريت فرحة كيفاه. الصغار سيرتو. وي سي مانيفيك. كريم يعطيك الصحة، جميلة معاك. يعيشك. فما مشاريع أخرى ولا التجربة هذه وكها؟ المشهد هذاك راه موجود برشا، تو لعبت أنا ستيرة وبرشا قناطر حتى في منوبة لهنا كنشوف كيف يمشوا. الواد هذاك راه في برشا قناطر بدائية على الآخر. إن شاء الله تم تكثيف الجهود ونشوف عبيد يعملوا كيكه، راهي عمليه سهله برشا. ان شاء الله الدوله تدعم معنويا على الاقل، تسهل الحاجات هذيك ونعم لهم الكل. راهي ما فيها حتى شيء، ما ثماش تكلفه كبيره، راهي تكلفه بسيطه وخدمه مزيانه. وراهو زيد نذكر راهو للمره يعني باش يخمم في كهرباء، راهي الكهرباء ما توصلش غادي. احنا صعيب توصل على الدابه وصلنا السلعه. كريم برشا ناس يحييوك، زميلنا مثلا انيس سحباني من راديو اكسبريس يحييك زاده. برشا ناس تفاعلوا معنا ويقولوا لك شكرا لانك قدمت هالعمل هذايا. ان شاء الله ديما نشوفوك في حاجات هكا تعطي سورتو معناها لي ميساج الباهين للناس. هي الروبريك تاع شادي اللي كان سرقتها منه هاي نجحت. لا انا يعطي المثال للمواطنه، مفهوم المواطنه وحب الوطن الحقيقي. يعني نظيف بعيد على ماهوش بحسابات، على السياسه وعلى الحسابات وعلى المناقصات وعلى السرقه في المناقصات والمزايدات وسميها هنا القنطره هي الحياه. يعطيك الصحة يا صديقي. برافو. كوبي رايت هذه القنطرة الحياة. شكون هي؟ قصة معروفة. القنطرة هي الحياة. المطوي. يعطيك الصحة كريم. ان شاء الله نشوفوك ديما هكا عندك قلب كبير وتساهم في الأعمال هذيا. وتجيب حذانا تزيد تحكي مليح على المشروع. برافو كريم، شكرا لك. تحياتي لكل متساكني منطقة بلطة أبو عوان من ولاية جندوبة. كانت هذه لا روبريك شادلي عرفاوي. يشكرني. شكرا لك شادلي. لو شوا دو سوجي إلي مانيفيك. شكرا لك. دونك هذه كانت شفت بعيني. هاي شكون اللي فما أدلة أنهم أول من قاموا بالوشم؟ هاي الفراعنة هم المصريين القدامى حسب ناشونال جيوغرافيك الهدايا. فما زوز مومياء عمرهم أكثر من 5000 سنة لقاو فيهم آثار متاع تاتواج. المومياء لقاوها في مصر، هزوهم للبريتش ميوزيوم وبداو يعملوا في التحاليل والدراسات اللازمة، والنتيجة اللي توصلوا لها أن وقت وفاة زوز أشخاص كان في 3351 قبل الميلاد و3017 قبل الميلاد، وهكا يوليو أول أشخاص معروفين يحملوا وشم. معناها الناس اللي حتى اللي زانكا زاد يوشموا واللي مكسيكان ممكن بعد شوي. من بعد هي ما السمبوليك والواحد نتاع الوشم مش كيما نتاع توا. خاطر الفترة قريبة ساعات الوشم باش يداوي وإلا للتعريف بالقبيلة ولا العشيرة ولا كذا. كانت المومياء هذه راجل ومرأة. بالنسبة للراجل الشكل بتاع الوشم القاوة يشبه الثور سوفاج، وبالنسبة للمرأة الوشم عبارة على حسب رأيك غزالة. لا 4 رموز منهم زوز يشبهوا للحروف اللاتينية إي و إس. 4 رموز يشبهوا للحروف اللاتينية هذي. أول حاجة في قبل ما نعقب على الكلام هذايا، القنطرة هي حياة تاع مصطفى الفارسي. مصطفى الفارسي سي سا. أنا غلطت قبيلة. أنا عملت تضمين راهو خاطر. لا حتى قلت معلومة غلطة مش نثبت خاطر قعدت نخمم فيها وتفكرت سي مصطفى الفارسي. حاجة ثانية أقدم دليل ملموس خاطر المومياء قعدت نجم يكون وشم أقدم برشا. معنى الناس اللي توشم أقدم برشا، لكن باعتبار أنهم محلوا ما قعدوش الجسم نتاعهم ما نجموش نكون عندنا دليل. ممكن الوشم أقدم. وعليش؟ على خاطر هذه الجملة تفكرها اللي قلتها، خاطر هي موجودة في سؤالي اللي بعد. الناس هذوما إذ ما حلوا ما نجموش ناخذوا عليهم تفاصيل ولا ما نعرفوش عليهم حاجة كبيرة. ولذا الوشم ينجم يكون موجود قبل
معنا في تاريخ اقدم، لكن معليش فهمت، خاطر الشمال الافريقيين سكان شمال افريقيا عندهم زاد نفس يستعملوا ياسر الوشم، وهدال ياسر عندهم في القبائل الامازيغيه البربريه كلها. وتعرفوا اللي الشمال الافريقيين بما فيهم المصاربه في وقت ما في القبائل الشمال الافريقيه حكمت في مصر، معناها كعائله فرعونيه كحاكم فرعوني، معناها تلاقى حضارات لكن وحود قاعده الجسم موجود. والاخرين لا. الياس شواش يقول لي كريم هو مثال لشعارنا المهدور: حريه، نظام، عداله. شكرا لك الياس. دونك سؤال يقول شنو هو المرض اللي يصيب الجهاز الهضمي واللي هو اساسا هو مرض يصيب المناعه؟ يعني مرض يصيب الجهاز الهضمي ويصيب المناعه، لانه المعده ما تتحملش حاجه معينه. هو مرض موجود تقريبا 30,000 مريض في تونس، وربما 100,000 فما ناس ما يعرفوش، 70,000 ما يعرفوش المرض هذا. هو اللي ما ياكلوش السانغلوتين، يعني اللي ما ياكلوش القمح ومنتوجاتها، لا مالادي سيلياك اللي هي القمح ومنتوجاتها، معناها كل ما هو حاجات هذه فيها فرينه، فيها القمح، فيها شو اسمه القطانيه، وكل المرض الجيل الصغار اكثر كتنحي لها حاجات معينه. فما الجلوتين اللي هو يعمل المشكل هذا في وسط القمح والشعير، فما الجلوتين يتمثل في انه المعده ما تتحملش الجلوتين، يعني ما تنجمش تهضمه، ويتسمى زاد مرض الاضطرابات الهضميه، وهذا يسبب مشاكل في الامعاء. يعني لا ينجم ياكل لا قمح لا شعير. المريض بالمرض هذا يقعد حياته الكل يتبع في ريجيم معين وياكل ماكله سون جلوتين. للاسف في تونس زوز حاجات صعبه، انه غاليه برشا الماكله ذي، كانه لوكس، معناها كانه هو معناها ان شوا انه ياكل سون جلوتين. فما ناس تختار تاكل سون جلوتين، لكن فما ناس مرضى اغلبهم. ثاني حاجه انه الكنام ما يستعرفش على المرض هذا، متعوض. هم عاملين جمعيه مطالبين بانهم التيفيا يعني والتاكس وخاطر الماكله اكثر تتنحى اليوم هما، وخاصه اللي في الجمعيه هذه الناس المرضى. سنه 1888 اكتشفوا المرض هذا من طرف الطبيب الصغار سامويل جي، وكان في لندن، ومازال اليوم ما فماش علاج للمرض هذا غير انك تتبع ريجيم سون جلوتين. الابحاث تقول انه انا قلت لك هذه كلمتك اللي قلتها، انه هذا المرض في العراق كان موجود. ولكن ما فماش حاجه عليه الا انه الناس هذوما مرضوا به وماتوا. هي الصفات، ما كانش فما لو ريجيم. هي الصفات معناها الاعراض بلوتو اللي يحكيوا عليهم هي بيدا اللي يقولوا نفس الاعراض في العراق القديم. اي دوت فاسون هنا المرض هذا تلقاه موجود منذ الابديه، من اي ما كانش يعرفوها بالضبط. ماهوش معروف. احنا عندنا شكون اللي في المحيط نتاعنا ولا هكا جديد، ربي يفرج عليها ان شاء الله. شكرا لكم ولتفاعلكم. لانتوليرانس وجلوتين كما تقول لي سمية، هذا هو لا مالادي سيلياك. بن باريز هادي، مرحبا بك يا هادي، شكرا لكم ولتفاعلكم. وهذه إيناس حاضرة في EFM Info Trafic. Shell V-Power, le carburant premium. رجعنا في راسين كاري. شادلي وجميلة وعبد الستار. سؤال يقول شكون اللاعبين الزوز اللي يحكيوا نفس اللغة، أصلهم من زوز قارات مختلفة، يحتفلوا اليوم بعيد ميلادها؟ لاعبين تاع شنو؟ كرة؟ اي نجموا نتصلوا بأنس. ايش خاص؟ هاي وانتش خاص. هم مش من نفس القارة، واحد افريقي وواحد نفس اللغة. هما مش من نفس القارة، واحد من البرتغال والاخر من البرازيل. اي اللي هما شكون؟ متاعنا بتاع جوفانتس، متاعنا كريستيانو رونالدو. واللي من البرازيل ريتو السؤال هذا عند مي؟ لا ولا ليه، خاطر زوز، خاطر البرتغال تحكي نفس اللغة يعني. هو اليوم القريحة نتاعو هي جانا اليوم الجوال البرازيلي شكون؟ شو اسمه؟ زوز مولودين في 5 فيفري. واحد مولود في 5 فيفري 85 اللي هو كريستيانو رونالدو، والثاني مولود في 1992.
كريستيانو اللي هو نيمار. هو نيمار. يمين انا مروح باش نخلط على ناس. باش نخلط على ناس. انت ريت التصوير توا والله مريض. لا بالحق والله عندي ثقه في امكانياتك. والله مريض. دونك نيمار ورونالدو يحتفلوا اليوم زوز بعيد ميلادهم، زوز من احسن من يلمس الكره الان في العصر المعاصر هذا في السنوات هذه. يطير بنيمار برشا. رونالدو يطير بنيمار. لا هذا نيمار سي ان غران جوور. مازال ان غران جوور كمان. هذا مزوز دونك يحتفلوا اليوم في لي ديس نتاع البرازيل المعروفين. اي طبعا هو ثاني هدافي منتخب بلاده نيمار لليوم بعد بيلي. وحتى في باريس سان جيرمان قاعد يعمل في بريستاسيون. مانيش تحبها وقال ثاني. اي ماهوش باش ثاني هداف مش فايده في الاهداف. تحكم عليه من توا. وخمسه بالون دور بيان سور هما للجران كريستيانو رونالدو. شكون اكثر سبور كيف شنو المنظمه اللي تاسس سنه 99 مكونه من 19 دوله مع الاتحاد الاوروبي؟ 99 نشوف القريحه نتاعك هون. 99 شنو هي المنظمه اللي تاسس سنه 99 تاسست مكونه من 19 دوله مع الاتحاد الاوروبي؟ منتدى دولي يجمع الحكومات و المنظمات مع الجمعيات الغير حكوميه. لا نتاع 19 دوله والاتحاد الاوروبي. نتاع البيئه. لا نتاع 5 زائد 5 هذوك نتاع 5 زائد 5 حاجه اخرى. لا 5 زائد 5 5 زائد 1. حسام يقول لك كارلوس تيفيز زاد اليوم عيد ميلاده. هو واحد اخر هو ما يتكلمش البرتغالي. كارلوس تيفيز زي ما نجمش ما يتكلمش البرتغالي مش لغته الام يعني. من فيلادلفيا فاتن تسلم عليكم وتقول لكم مرحبا بكم. سورتو جميله ميرسي يا فام. حكيتوا على اللينات تاوي ميرسي. مرحبا بك يا خويا فاتن. هاي اليونيون اوروبيين مع الدول المتوسطيه 19 دوله ومعاهم الاتحاد الاوروبي. قد يجيو العالم 19 دولة مع الاتحاد الأوروبي تاخذوا كأنتيتي. أي الاتحاد 19 20 وليو 20 هي مجموعة العشرين هي جي 20. منتدى العشرين يجمع الحكومات والمحافظين متاع البنوك المركزية من 19 دولة والاتحاد الأوروبي. من 2008 ولا يشاركوا في قممها رؤساء الحكومات ولا رؤساء الدول ووزراء المالية ووزراء الخارجية. تمثل اقتصاديات الدول الأعضاء في مجموعة العشرين مع بعضهم 90% من إجمالي الناتج العالمي بتاع العالم. و75% من التجارة العالمية و60% من سكان العالم. قوة عظيمة. قوة بحق يفجعوا. يتلموا الكل مع بعضهم معناه ديجا هيك الصورة كل مرة في بعد ما يوفى المؤتمر نتاعهم يعملوا تصويرة مع بعضهم الرؤساء والوزراء وكل شيء كي تراهم تتفجع معناها. طبعا ان توكا هاو يقول لك انه في السنوات الاخرى ولا هو كذلك فضاء بالنسبة يستقبل الرؤساء ورؤساء الحكومات وغيره اللي يشوفوا أنه أهمية كبيرة باش أنك تكون في جي 20 تعطيك لا فيزيبيليتي تنجم تكون موجود في اتفاقيات معناها كي تكون موجود فأنك لي غران مارشي فما زاد ينجم يكون اقتصاديات تنجم تاخذ دي مارشي اترافير المجموعة العشرين. شكرا ابراهيم الطايف يقول لك سي لانيفرسير دو ما فوازين بطول العمر. مرحبا بك. ما خبز الجاتو عليك يا ابراهيم. ما نجم يقولها كان ابراهيم. ناصر العوني يقول لكم السلام فروم نيويورك. مرحبا بك نيويورك. تحياتي زاد لصديقي قيس في واشنطن اللي يسمعنا ديما واللي هو موجود في السبوت مش على خاطر صديقي على خاطر متابع راسين كاري واحنا باش ناخذوا يبعثوا لنا بوتيتر نشوفوا مع الانتاج معانا مي ونشوفوا كيفاش مستمعينا نجم يبعثوا لنا من جهات من جهات مختلفه. قولها مثال اللي زدنا المورال مازال توا كل شيء مسكر يبعثوا لنا لي فويس نتاعهم نجموا نحطوهم في دي سبوت. يقول مثلا مراسل اي اف ام ولا مراسل غاسين كاري من واشنطن ولا من نيويورك واشنطن دي سي. به هذه مجموعه العشرين
سؤالي التالي يقول فما برشا سبور اليوم يبا ايه سبور سمعوا بيك عبد الستار جاي ايوه حضروا لي سبور فرحوا بيا سموا بقى نسمو جاي فما بلده في الميسيسيبي في الولايات المتحده ربما انه تعطي للعباد $6100 مقابل بلده الإقامة فيها ميسيسيبي انهم يعيشوا فيها الإقامة فيها هي قريتها تو عندي ايامات من بلده امريكيه وهي ما نعرفش داير خاطر هجروها في ولايه ميسيسيبي الامريكيه دار ويعطيوك الدار ويعطيوك كل شيء تحاول انها تغري سكان جدد باش ينقلوا لها تعطيهم $6100 لكل واحد منهم حسب العمده غادي دان جيبسون. الهدف هو خلق حياه جديده في المنطقه من خلال جذب العمال اللي ما عادش تعجبها المدن الكبرى ويحبوا يسكنوا في مناطق هادئه ونظيفه. هي اقدم مدينه على طول الناتشيز. البلده هذه اسمها نهر الميسيسيبي معروفه بديارها التاريخيه وين فما 1000 دار مدرجه في السجل الوطني للاماكن التاريخيه. عدد سكانها 15,000 نسمه ويسميوها عاصمه البسكويت في العالم. هذه من اللي نعرف اللي هي كانت هربين من البسكويت. هي كانت سامحني عبد الستار هاو عندنا مستمع اخر من الولايات المتحده من مينيسوتا. مرحبا بك. نحسبه من الميسيسيبي. سليم مرحبا بك. هي من الاماكن اللي في وقت ما كانت مع ضد في حرب الانفصال وضد الغاء العبوديه وكل المنطقه هذه. هذاك نفكر دوكيومنتير خطر وهذاك وتهجرت لان وتهجرت لان معناها الوضعيه الاقتصاديه تبدلت ما عادش فماك معناها الفلاحه ما عادش نفسها بطريقه نفسها وكذا. فالمدينه تهجرت كومبليتمون كان ديمودي ومشاو على رواحهم فهم حبوا يحيوها من جديد. فتحي من الرباط عبد الله من شيكاغو فادية من ابو ظبي من باريس كاميليا شكرا لكم مرحبا بكم. بيست توك شو فيري اديوكيتد شكرا لكم. السلام عليكم تحيه لشادلي وستوره قداش يعجبوني من علي عيادي. حييكم من مونريال كريمه من سان فرانسيسكو أنس. شكرا لكم مستمعينا وين ما كنتم في تونس ولا في خارجها. هذه حاجه تشرفنا انه فما ناس والتوانسه ديما يتبعوا اذاعاتهم ويتبعوا برامجهم ويقعدوا ديما مربوطين للوطن ذا اللي يحبهم مهما كان. يلا هذه الميتيو والاخبار واخبار الرياضه نرجع لكم بعد شويه في ساعتنا الثانيه.